хочу лишь с тобой секунды до вечности. И назад хочу лишь с тобой в дальние дали с собой. И назад вот она, любовь залетая самой заветная. Ты единственная моя заветная. Без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. أكيم بيهدد زليخة. ماريسا وألتان بيلتقوا بالفندق، وألتان بيحكي لها عن الحلم اللي شافه. بيترو بيغريها لليديا وبيعرف إنها عم تتجسس عليه بأمر من أبلميد. طيب معلمك حكى شي بخصوصي؟ ايه حكى. شو قال؟ قال بدك ترجعي لي وبدك تصيري مرتي. شفت كيف؟ معناتها رح نكون مع بعض. رح نكون، بس شو بس؟ إذا بترضي تدخلي الإسلام. شو؟ لا ما بقدر، أنا ما بساويها. مستحيل أعمل هيك شغلة كرمال الحب. ماريسا هي مو رغبتي، الحديث كان بخصوصك. هذا مو حلم، هي رؤية. معلمك ما بيتحكم فيني، وبعدين ليش لازم أغير شي؟ شو المغزى من إنه نساوي هيك؟ أنت كأنك عم بتشيل روح وتحط روح تانية. يعني لهالسبب ما رح نقدر نكون مع بعض؟ هيك؟ لا مو هيك. شوف لقلك، بتروح معي لعند المحترم أرتيمي. هو الشخص حكيم كتير، بيقلنا شو لازم نعمل. ايه بروح معك. هذا الدواء برجع بقلك بيتاخد بعد الأكل، اوعيك تنسي. تمام. شو بقدر اختمك؟ أنا جاي لعندك مخصوص لأسألك عن وحدة جابها بيترو لعندك. ايه بتذكرها منيح، بتذكرها. شو صار معه؟ هو الحقيقة ما في شي مهم، فقدان وعي طبيعي، ما طولت ورجعت لوعيها خلال فترة صغيرة. ولوين راحت؟ ما عندي أي فكرة أصلاً. ليش لأسألها؟ ما عندي أي صلاحية لأسألها وين بدها تروح. شو هالأخلاق الرفيعة؟ طيب إذا سألتك بطريقة تانية، وقتها بتعرف وين راحت؟ هو بالحقيقة سمعت عم تقول بدها تروح على ضيعتن، وطبعاً فيك تروح تسأل السيد كوليشوف، هو إجا وراها. وقت لقاها منيحة أخدها وراحوا مع بعضهم. شكراً كتير. لسه في شغلة دكتور، أنا مو حابب حدا يعرف بهذا الحديث يلي دار هلأ بيننا، خاصة هي. بالتأكيد أنا مو من عادتي أصلاً أحكي أسرار. كتير منيح، كون مطمن. شكراً. أوه
وهي اللي سحرتني. كان لازم تحطي ريشة تتأثر فيني. اليوم رح أتعشى هون، لا تنسي تجهزي لي السم. عن شو عم تحكي؟ ولا شي. بدنا نطلب عرباية بعد إذنك. لا ما بدنا عرباي، رح نروح على الخيل. في عندك خيول يا ترى؟ فيكن تاخدوهن بس هنن بدون سرج. حطوهن انتو لحالكن. هذا هو البيت. وقف. اسمحي لي أولغا سيفيليفنا إني ساعدك لحتى تنزلي. على مالك. أهلا وسهلا فيك ببيتي حضرة السفير، شرفتني. أولغا خانم، بتشكرك على هالدعوة. تفضلوا معي. نحن راجعين على روسيا. عن جد؟ في شي استجد هنيك ولازم إني أرجع. يلي مزعلني بهالرجعة إنه أولغا ما قدرت تشوف البلد مثل ما وعدتها. الوقت ما أسعفني. بس الخبر الحلو إنه فينا ناخد آيغول معنا. فكرة عظيمة. أيقول رح تكون سعيدة كتير. لكن خلينا نقعد نتناقش ببعض تفاصيل رحلتها معنا. هالأمور كلها رح نناقشها على فنجان القهوة. بالإذن منك يا بيك، إذا بتسمحوا لي أحكي مع آيغول بين ما تتناقشوا أنتوا بأموركم الخاصة. مثل ما بتحبي. عثمان، نعم يا بي. وصل الست لعند أيقول. حاضر بأمرك. تفضل ارتاح. أولغا عم تتصرف كأنها مرة تركية عن جد، ما هيك يا بيك؟ بيسعدني اسمع هالشي. أنا كنت ناوي وقت شوفك خبرك شغلة. منيحة إن شاء الله؟ ما بعرف. أنا قررت إنه روح معكن على روسيا. ممتاز هالحكي. تعرف قديش بنبسط بوجودك جنبي صديقي العزيز. رح أخدك على أجمل الأماكن بروسيا. حيكون شرف إلي إني رافقك. تفضل. ممكن؟ أنت مرة تانية؟ شو اللي بدك إياه؟ أنا حبيت خبرك إنه مصطفى بيك وافق على رحلتك لروسيا. بتشكرك. آيغول، متأكدة إنه رحلتك على روسيا مو على الفاضي. يعني صدقتيني، حكي صح ولا لا؟ لا مو صح. ما بعرف شو يلي بدك توصلي له يا أولغا. رح يكون حسابك عسير بسبب كذبك وتبليكي على قولي ما خان. عم كذب عليك. هذا مستحيل يكون حقيقة. حتى لو كان هيك، أنت بتتخيلي الفضيحة يلي رح ترافق عائلة مصطفى بيك؟ ما حضرتك عايشة ببيته وعم تستغلي طيبة قلبه وعم تضريه كمان. ما بتمنى لمصطفى بيك الشر ومقدرة صداقتنا. أنا بس عم نفذ طلب زليخة. لا تذكري زليخة قدامي، هلأ هي ميتة. زليخة عايشة عم تستنى مساعدتك. بالنهاية أنا ما رح حاول أقنعك أكتر. رح تقتنعي لحالك بس تلتقوا ببعضكم. أنا كتير سعيد إنك رايح معنا تتعرف على البلد هنيك وعلى الناس. أنا حابب أرجع لموضوع واقعي أكتر يا مصطفى بيك. تفضل. أنا لهلأ ما فهمت أنت ليش أيدت رفض قولي خان يكون عنده زوجة وحدة اللي هي بنتي آيغول. لأنه هي عاداتنا ولا نسيت؟ إيه حكيت أنا وأنت عن هذا الشيء. اللي بصراحة يا مصطفى، المرأة هي
الروسية أولغا هي بنت ذكية وحلوة، بس ما تكون ناوي زوجه إياها مع بنتي آيغول. هالشي مستحيل. ليش مستحيل؟ أنا حابب إني أسمع منك جواب واضح. أمورنا العائلية. سامحوني، قاطعتكم مو هيك؟ لا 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 لا. حكينا أنا وآيغول. تمام، لكان بوقت تاني منناقش أمور سفرتنا. مو مشكلة. هدول أنا وأكسانا، لوين رايحين؟ تعال معي. يلا وصلنا. يلا انزلي. ممكن تساعديني؟ هاتي ايدك. أكسانا لساتك تعبانة؟ أكسانا ماشي حالي. ماريسا، أكسانا قولي لي شو صاير؟ فقت اليوم الصبح ولقيت حالي تعبانة كتير. صح، اجت لعندي كتير تعبانة، فرحت أخذت العرباية وجينا لعند الدكتور. تعالي لوصلك. لا، ما في داعي، أنا لحالي، خلوني لحالي، خلص أنا منيحة. وانتي شو عم تعملي؟ جاي توصلي أكسانا؟ ولا جاي تتفرجي على عريسي؟ مين قصدك؟ فهمانة شو قصدي؟ أنا فيني أطلب منك طلب؟ خير، شو بدك؟ ناوية أسافر لفترة، بس بدي أغراضي من البيت، وأنا ما فيني روح الضيعة بنوب. وليش ما فيك تروحي؟ قولي خان بعت رجاله يجيبوني. فيكي تجيبي لي أغراضي على الفندق اللي نازلة فيه؟ ايه بقدر. شكراً. للأسف أجمل فساتيني ضلوا بمقر السفارة. خلينا نحكي بسعر الرسالة، لأنه بدون أكيم ما رح تعرف تحل شيء، ما هيك؟ بعدين بنحكي بالموضوع. هلا بدي البنت الروسية مرة تانية. أي بنت روسية؟ هي نفسها بتعرفها. ماريسا؟ مرة تانية؟ وأنا وين بدي لاقيها لهي؟ رح دلك على بيتها بالضيعة. هاي الكنيسة في الشارع اللي عند البير، أول مفرق على اليسار البيت يلي على الزاوية. بس بالضيعة في حرس حدود قوايا كتير، إذا بيمسكوني بيسلخوا جلدي. عم ترفض؟ لا ما عم أرفض، أنت شو عم تحكي؟ معناتها نفذ ودير بالك يمسكوك. وهيك بدون رعبون؟ طماع أنت يا كيم. لا مو طماع أبداً، بس كل شغلة وفي إلها تمنها يا بيك. مستني أخبار منك. قوري! ايه معلم؟ تعال بسرعة لهون، تعال. تاخذ معك 2 رجال وبتروح على ضيعة حراس الحدود. من عند الكنيسة في طريق بيروح لعند البير، هنيك في مفرق على اليسار، بتفوتوا على بيت على الزاوية على اليمين، بتلاقوا مرة بتكمشوها وبتجيبوها، اضربها على راسها لتفقد الوعي، بتحملوها وبتجيبوها لهون، ما تقلوا العيار بدي اياها عايشة، يلا على السريع. وانتو شو جابكم؟ مو قلت لكم بتحرسوا ألتان وما يغيب عن عينكم؟ اللي اسمه ألتان راح مع المرة تبعه على حصان. أي مرة هاي؟ هي نفس المرة اللي كنا حابسينها. ماريسا؟ ايه هي. يا ترى هدول الاثنين شو عم يخططوا؟ المسا رح نرجع على الفندق يا أكيم بروغلوفيتش. صاحبة الفندق قالت هن رح يرجعوا المسا بوقت العشاء. يلا خبروني شو بيصير. ماشي. شو صار؟ قولي. ولا شي.
منيحة، قال الدكتور ما في شي بخوف، عادي، مجرد إجهاد عصبي، وكتب لي دواء ما بعرف شو هو. نشكر الله. يعني خوفتكن علي على الفاضي، سامحوني. ما في شي على الفاضي. شو قررتي؟ بدك تساعديني؟ شو منمشي هلأ؟ يلا ساعديني. يلا. شكراً. يلا. ماريسا، لوين رايحين؟ ما بعرف. ما كنا ناويين نروح لعند ارتيمي؟ طلع على هالجمال اللي حواليك. بجوز ما نقدر نرجع نشوفه. رح تعتم، لازم نروح. فوتي فوتي أنوشكا. شكراً لك عن جد، أنتِ منقذتي صايرة، دايماً بتساعديني. واجبي ساعدك، المهم إنك صرتي منيحة. أنا وعدت ماريسا أني ساعدها بتجهيز أغراضها. لحظة، أي أغراض هدول؟ ماريسا مسافرة، بدها فساتينها، بس ما بدها حدا يشوفها بالضيعة. على طول بتضل شاغلة الناس فيها، وقالت لك لوين مسافرة؟ مسافرة مع عريسة. وهالعريس مين بكون؟ مع ألتان. ألتان؟ لا أنتِ أكيد عم تمزحي. هيك قالت لي. أنا ما تخيلت إنه ماريسا رح تعملها. اسمعي، ما بدي إياكي تزعلي، لكي يا روحي أنتِ بنت حلوة وأكيد رح تلاقي حب حياتك. بعدين الضيعة مليانة حراس حدود حلوين ومرتبين. شو هالحكي؟ وفي يورملاي. ايه شو بو يورملاي؟ يورملاي كمان بيحب ماريسا، وأنا ما بدي حدا غير ألتان. بدي أقول لك شغلة عن ماريسا لتنقذك من الأتراك. بعتت رسالة ليورملاي، ولحتى تلهي الأتراك وما يعرفوا طلبت منهم يجيبوا لها أغراضها. ايه أنا بعرف، بس هي ما عملت هالشي مشاني، كانت خجلانة من ألتان مو أكتر. بتعرفي شو؟ أنا رح جيب أغراض ماريسا يلي طالبتهم، رح تتعذبي كثير لتلاقيهم. بكل الأحوال أنتِ ما بتعرفي بيتها، أنا بجهز لها الأغراض وأنتِ بتودي لها إياهم. موافقة. ايه ليش واقفين؟ شو رأيك نشرب شاي مع بعض؟ تعالي نعمله. يلا يلا. خذ سلاحك. صار وقت الرجعة على البيت. بقى ليش هيك زعلان يا زعيم؟ صدقني الشغلة مو بإيدي، أنا بعرف أنه لازم إنساها، ومرتي رح تولد عن قريب، بس ما عم بقدر غير شي. عم حاول طالعها من راسي، بس عن جد ما عم بقدر. ليك فيودور، خلص شيلها من بالك. كل ما بحاول إني أعمل هيك بصير فكر فيها أكتر. هي ساكنة بروحي. أكسانا كانت تعرف كل شي، وكانت حاسة علي من الأول. أكسانا بتحبك. بعرف يورملاي، بعرف. شلون بدي أنسى؟ كيف بدي أنسى الحب؟ صعب. هذا هالشي يا فيودور الزمن يلي بداويه. يلا يا جنات، غني لنا شوي مثل الوقت اللي كنا بالحرب.
ما في مشكله بغني لك. Когда мы были на войне, когда мы были на войне, то каждый думал о своей любимой Али, о жене. في حدا بالبيت؟ انت خليك واقف هون. ولك اسكتي، وطي صوتك، ما بدي اسمع حسك. خزي. ليك جوري بس ما تكون قتلتها. لا لساتها عايشة. يلا بسرعة. أعطيني الكيس من عندك. امشي بسرعة. يلا بسرعة بسرعة. فوت فيودور. مرحبا أنوشكا. أهلين. شوف أهلا أنا شو قلت وسهلا. لك؟ أنوشكا أحسن ست بيت، نيال اللي بدها تكون من نصيبه، مثل ما قلت لك. لوين رايحة بهالليل؟ أكسانا راحت لحتى تجيب أغراض لماريسا من زمان وكان لازم ترجع بس لهلأ ما رجعت. كانت اليوم كتير تعبانة ونحن أخذناها لعند الدكتور، خايفة يكون صاير معها شي. طيب أنت جهزي العشاء ونحن شوي وبنرجع. يلا. إيه ماشي. قبل ما يتباك التاجر الروسي عم يستنى حضرتك. أي تاجر؟ وين عم يستنى؟ جوا بالمكتب، نفسه يلي تباحثتوا معه من قبل. وليش دخلته؟ هو قال لي انه هيك انتم متفقين. حضرتك نبهتنا نتصرف بأدب مع التجار الروس. مرحبا يا سيد كوليشوف. كوليشوف. نحن ما في موعد بيننا اليوم. ايه ما في موعد بيناتنا. بس حضرتك وعدتني انه تعطيني رسالة توصية، يعني تزكية للتجار الاتراك. ايه تفضل. وليش العجلة بقى؟ لا يا سيد أبلميد، عجلة شو؟ أنا أصلا تأخرت كتير وصار لازم سافر. ايه بس نحن أمورنا ما بتصير بسرعة. طيب وشو بيمنعك تعمل هذا الشيء؟ أولاً سكرتيرتي مو موجودة هلأ، وبدونها ما بقدر أعطيك أي رسالة أو ورقة توصية. ثانياً أنا ما بعرف حضرتك. إيه بس اللي زكاني لحضرة جنابك السيد بيترو، وأنا اعتبرت كلامه بكفي. ايه ما في شك بيترو محل ثقة، بس في نقطة مهمة. لازمك تزكية من شخص تاني، هيك القوانين عنا. بس حضرتك ما قلت لي شيء عن هذا الموضوع. معناتها نسيت، بس بغض النظر. معناتها الحكي ما رح تعطيني رسالة تزكية. أنا ما قلت لك هالحكي، بس على كل خلينا نفكر مين ممكن يكفلك، وقتها منشوف. شو يكفلني لألي؟ بسيبيريا بكلمة بيأمنوني على بضاعة حقها مئات ليرات الذهب. نحن مو بسيبيريا، حضرتك بدك تسافر على تركيا. أنا زلمي إلي مكانتي وما بيصير ينحكى معي بهالطريقة. لا تقلق عزيزي، خلينا نفكر. ما رحت من فترة
لعند الدكتور شو كان اسمه الدكتور شوتاف. منين عرفت هذا الشيء انت؟ شفت؟ يمكن عندك معارف بضيعة إغناتافيسكا. صدقني أنا ما كنت هنيك أبدا. أنا فهمت حضرتك يا سيد أبليميد. أنا رح فكر وين ممكن لاقي الكفيل الثاني اللي حكيت عنه. حصل لي الشرف. بخدمتك أنا. الضوء مطفي مشاعل. لكن ليش الباب مفتوح؟ أكسانا، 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 أكسانا. ما أنا موجودة. لك شو صاير هون؟ في شي غريب. شوف، هي لأكسانا. أكسانا، أكسانا. اي ليه عم تصرخوا هيك؟ شو بكن هلا بتفيقوا كل اهل الضيعة؟ الزعيم فيودور؟ ما شفتي مرتي أكسانا؟ لا، شو بدها تساوي هون؟ ما سمعتي أي شي غريب؟ كان في ضجة بالبيت. فكرت هي ماريسا عم تتعارك مع حدا. ليش شو اللي صار؟ ليك فيودور، أنت لا تفكر بشي مو منيح أبداً. بلكي راحت على بيت أبوها مثلاً. روح لنشوفها. اجاني استاذي بالمنام وكان واقف قدامي كأنه عايش، وقال لي انه ماريسا رح ترجع لي ورح تصير مرتي، بس بحالة وحدة، يعني طبعا إذا صارت من ديني. هيك كان المنام. قلنا يا محترم أرتيمي، هذا يعتبر رؤية ولا مجرد حلم؟ يا بنتي الأحلام أكيد ما بتجينا على الفاضي. كل حلم منشوفه بيكون له معنى. وهاد شو معناته؟ إنه غير ديني؟ بس هذا الشيء مستحيل. هيك قال أستاذي، يفضل الزوجين يكونوا من دين واحد. يعني إذا كنا من دين مختلف ما فينا نكون مع بعض؟ الحب الحقيقي ما فيه حواجز، لأنه الحب هو الرب والرب هو الحب. بالفترة الماضية واجهتوا كتير محن ومصايب، ولسه رح تواجهكن. لحتى تقدروا تكونوا مع بعض لازم حدا منكن يتنازل للتاني. أنوشكا ما بينت ما؟ فوت فيودور. طيب يلا احكي لي أنوشكا كل شي صار معكم بالتفصيل. شو بدي احكي؟ ما فهمت. يلا احكي عم بسمعك. يلا احكي قولي لي أكسانا ليش راحت على بيت ماريسا؟ أنا قلت لكم راحت لحتى تجيب تياب ماريسا، كان بدها فساتينها. تمام، وليش هي ما اجت بنفسها؟ هي قالت إنها ما فيها تجي على الضيعة. ليش؟ لأنه في مين عم يراقبها وبدهم يمسكوها. مين هو؟ ما بعرف، هيك قالت لي. مين عم بيراقبها؟ مين عم بيراقبها؟ احكي. صدقني ما بعرف. رح اجمع حرس الحدود. وين ماريسا هلا؟ صدقني ما بعرف وين هلا. صح، أنا تذكرت شغلة مهمة. قالت رح تستنى بالفندق.
وليش ما قلتي لي دغري انه ماريسا بخطر؟ أنا كنت بدي أحكي بس أنتم مشيتوا. أكيم بروغلوفيتش، أكيم بروغلوفيتش، أكيم بروغلوفيتش. جبتوها؟ جبنا لك اياها. حلال عليك. جبنا لك اياها عايشة. هي منيح كتير. يا سلام. هي كانت لحالها بالبيت هنيك، هجمنا عليها وكمشناها، ولك العصفورة عندك صارت. هذا هو الشغل يا شباب. قيموا هالكيس عن وشها، خليني اشوفها. مين هي اللي جايبينها؟ يا أغبياء، هي البنت مو هي نفسها. يا أكيم بروكلوفيتش، بالبيت اللي رسمت لي إياه كانت هي المخلوقة. ليك شوكا، اللي روح على مقر السفارة وخبر إبليميد إنه المرة صارت عنا. ماشي. وانتو حطوا كيس على راسها وحطوا لي اياها جوا، بس انتبهوا لو واحد بيفتح تمه بكلمة قدام التركي، انتو بتضلوا ساكتين. يلا بقى خلصني، تحرك. يلا حميل. أنا رايح لخبره. الكيس الخش لبسوا اياه براسها. الكل يجي على المقر. تعالوا على المقر. ميرون، اجمع كل حرس الحدود، جيبهم على المقر، في امر ضروري. زعيم. اجتمعوا كلكم. شو اللي صاير؟ لتكون قامت الحرب. شو هالحكي هاد؟ انت عن جد مثل البومة. أرخيب أرخيب اللي أرخيب، جهز حالك. الزعيم عم ينادي الكل على الساحة. ليش شو اللي صاير؟ شو بعرفني أنا؟ الزعيم ما رح يجمعنا على الفاضي. روح خلينا نشوف شو في. ايه اكيد. مسيك. تخلصني، امشي. مرحبا يا شباب. مرحبا شباب. كيف صاير؟ تفضلوا. نزار، الزعيم ليه جمعنا؟ ما بعرف، هلا الزعيم بيجي وبيحكي لنا. شو اللي صاير؟ في حرب قريبة يعني؟ لا تقول هيك. وين شو حرب الزعيم ما حرب؟ طيب؟ ليش لهلا ما اجا؟ هذا الاجتماع كتير غريب. لك عدوا ليش بتضلوا مستعجلين؟ مستعجلين؟ هلا بتعرفوا كل شيء. خلص يا شباب، الزعيم اجا. اهلين زعيم. سامحوني زعجتكم بهالوقت المتأخر، بس الأمر كتير ضروري. شو اللي صاير؟ عندي مصيبة يا رجال. احكي لنا زعيم، شو صاير؟ أكسانا مرتي اختفت. كيف يعني اختفت؟ وين اختفت كيف هيك؟ كنت بالبيت عند ماريسا، والبيت مقلوب فوقاني تحتاني، واضح انه في جماعة خاطفينها. شلون بيتجرؤوا انه يخطفوها؟ شو عم هي تقول مرت يا الزعيم. هدول الاندال لازم نلاقيهم ونخليهم ونعاقبهم. يدفعوا ثمن هالعملة هن هي. اللي اخذوها. كلياتنا بنعرفهم هدول لازم يموتوا. لازم نعرف كيف كانوا ياخذوا نسواننا عبيد للبكوات عندهم. طبعا هدول الناس كثير اعتمادوا علينا، صار لازم نحطهم عند حدهم. اكيد لازم نحطهم، لازم نلاحقهم. نحن ما بدنا نمسكهم ونحاسبهم ابدا. لازم نكون ايد واحدة شباب، لازم نلاقيها بسرعة. طبعا اكيد لازم معك يا زعيم. رح ننقسم لمجموعات ورح ندور بكل الطرقات اللي حوالينا. صحيح اللي عم تحكي يا احنا معك يا زعيم. يلا يا شباب، يلا يا شباب يلا. بدون ما اخبر حدا. تصطفل. وهذا اللي احنا لازم نخليهم يدفعوا ثمن غالي. نحن معك على الموت. يا رب تحميها وترجع لي اياها. ماريسا، شو كنتي عم تعملي بالسفارة التركية؟ قولي خان عزمني لهنيك، مو هو واقع بغرامي؟ شخص مثل جولي خان ما بيعرف يحب، لأنه قلبه أسود. وشخص حقير وحقود. وانت هلأ بتحب؟ أنا ما بعرف. اللي شو اللي بيمنعك تعترف؟ قول انك بتحبني. أنت قدري، وأحلى قدر. يا رب. مرحبا. وصلني لعند معلمك.
أكيم بروكلوفيتش، اجا لعندك ضيف. يا أهلا. طلبك صار عنا يا بيك. تفضل معي عاين البضاعة. ورجيني بس ما تخليها تشوفني. ايه على عيني، تكرم. شوفي على راسها. كيس خيش. ها، روح شيل الكيس. هاي مو هي. كيف يعني مو هي؟ قوري. نعم معلم، شو في؟ انتوا عن جد ما بتفهموا. ليش يا معلم؟ رحنا على البيت اللي رسمتوا لنا اياه، بيته فيه بجنبه بهير، والمرة كانت لحالها هنيك، يعني نحن بشغلنا. مو نفس البنت، خلص اسكت. ما كان في نسوان غيرها هنيك. هاي مو هي. هاي مرت الزعيم سوتنيك. يا غبي، أنا كان بدي ماريسا. ايه بس يا قبل ميد، الشباب اشتغلوا شغلهم ونحن لازم نحاسبهم. على هي ما رح أعطيك مصاري، والرعبون بيرجع. خبرني التركي دفع مصاري؟ أكيد ما رح يدفع. شلون بده يدفع وهي غير وحدة؟ ها؟ أكيم بروكلوفيتش، شو رأيك نبيعها للأتراك؟ ليش لا؟ مرة صبية وحلوة، أكيد في إلها شرة. عن جد فكرة ظريفة، أحسنت. غيرت رأيي، أنا رح آخذ هالمرة. شو هالتغيير المفاجئ؟ مو عاجبك؟ لا مو هيك، بس بصراحة أنا متفاجئ. عم نفذ اتفاقنا، المرة إلي والمصاري إلك. طبعا طبعا، يلا بسرعة جيبوها لهون، جيبوها. يا بيك، شو بدي اقول لك؟ انت ما بدك الانكشاري كمان؟ مين؟ ألتان. تعرف وينه؟ لا بصراحة أنا ما بعرف وينه، بس بعرف إنه عم يروح لعند وحدة. مين بتكون؟ وحدة سرقناها من فترة، صبية شركسية. أنا بقدر أقول لك العنوان، بس طبعا كل شيء بحسب. خلوة احكي شوي شوي. أيوة هيك أنت عيني. هاي لا معلم، هاي وقعت نحن وعم نطلعها. استنى، بدك تطالع مصاري؟ معقول ما بدي؟ أكيد بدي. شو المطلوب مني؟ بكرة بقلك. تعال على السفارة وقول للحرس إنك جاي لعند قبل ميت بيك. حاضر، لعند قبل ميت بقلن. ماريسا، تعالي لهون لعندي. شو بدك؟ كنت بدي اقول لك انه نحن ما رح نسافر على تركيا، لغيتها. ليش؟ الاتراك وعدوني برسالة تزكية بس عم يماطلوا فيها كتير، وما بعرف ليش. لهيك سفرتنا حاليا ملغية. ايه بس يعني ما رفضوا، يعني رح يعطوا رسالة ورح نسافر. طلع لنا مشكلة جديدة أهم من رسالة التزكية، وهذا الشيء هو اللي خلانا نأجل السفرة حاليا. شو هي؟ احكي شو الموضوع. المشكلة فيكن، أنا ماني أعمى، أنا شايف علاقتكن الحميمة، مو هيك يا ألتان؟ هيك. انتو مانكن مكللين، وهذا بيسموه زنا، وأنا كشخص مؤمن ما بقدر وافق على هيك تصرف، لهيك اتفاقنا يعتبر ملغي. انت قلت بدك زوجة قدام الناس، يعني مو حقيقية. بالضبط، قدام الناس كل شيء لازم يكون محترم.
واذا مرتي عشقانه الحارس الشخصي وعم تطلع معه، الاتراك رح يفهموا الموضوع وهيك بتكونوا خربتوا بيتي. وبتركيا ما عاد بيقبل حدا يشتغل معي، لهيك لغيت الموضوع. شو يعني أنا هلأ ممنوع أطلع مع ألتان؟ استني ماريسا. شو أنت شايفني عبدي؟ قلت لك استني. سيد أليكسيفيتش، أنا من هلأ بوعدك إنه بوقت رحلتنا على تركيا ما رح نكشف علاقتنا أنا وماريسا بأي شكل. بيكون منيح إذا ماريسا كمان بتوعدني بهذا الشيء. بوعدك. إيه منيح، بكرة منشوف. ماريسا، شو القصة؟ أكسانا اختفت. أنت طلبتي يجمعوا لك تياب من البيت وهي راحت لتجيبهم، ومن وقتها ما رجعت. فتشنا بكل الضيعة ما لها أثر. بيجوز يكونوا خطفوها مكاني، ما هيك؟ مين هنن؟ جماعة غولي خان. كل شيء ممكن. أبليميت كمان سأل عنك لما شفته. آخ منك يا ماريسا. لوين رايح؟ رايح نبه فيودور. استنى أنا جاي معك. لا ما في داعي، أنت هون بأمان. خليكي هون أحسن. داريا، ليش هيك عم تطلعي؟ خليكي بشوشة. عندي مهمة إلك. ايه تفضل سيد أبلميد، أنا عم بسمعك. بالعرباية معي مرة ولازم خبيها يوم يومين، بس ما بدي أي حدا يشوفها أو يسمع صوتها.